Bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui غادي كما كان قلت لكم في واحد الفيديو قبل فاش كنت شرحت واحد السيت روسي اللي كان تري امبورطون اللي صادق اللي كيخلص، يعني داكشي اللي خدمتي فيه كتخلصو. كيصيفطوا لك قبل من 24 ساعه، كيصيفطوا لك البايير ديالك. الوغ هذا سي لا ميم شوز، حتى هذا بحال الشكل ديال الكيفوي اللي كيداروا هنا في المغرب باش باش الناس اللي كيبغيو يكبروا لي باج ديالهم في الانستغرام في تويتر وزيد وزيد وزيد. الوغ في لي ريزو سوسيو اون جينيرال. الوغ هاد لو سيت غنخليه لكم في لا بار دانفو بحال ديما. دونك ملي كتدخلوا ليه هذه هي لا فاصاد ديالو. كتكريو ان كونط سي تري فاسيل، كتبع لي زانفورماسيون باش تكري، كدير لوغين، كدير مو دو باس، تعاود المو دو باس، كدير واحد الكابتشا كيعطيها لك. باغ لا سويت كيولي عندك ان كونط. كيقول لك واش بغيتي تكون يعني واش بغيتي انت دير باغي تكبر لاباج ديالك. الوغ كيقول لك واش انت باغي تكبر الانستغرام ديالك ولا باغي تشري لي فيوز ولا لابونمون ولا تويتر ولا. في لو كا ديالنا حنايا اون فو با سا، اون فو بغينا نخدمو. الوغ هنا بيان سور دايما هاد لو سيت دايما تراديكسيون، دايما تراديكسيون اون فرونسي ولا اون عرب. ديك الساعه كتختاروا اللغه اللي بغيتو، بحال انا كنديرو اون فرونسي. هنا كديري سيليكسيوني ان اوتر، كتحدد لا بغيتي العربيه. نديرو ان اكزامبل. دونك ها هو العربيه. دونك اوكي خليوه بالعربيه. الوغ هنايا ملي كتدخل هذا هو لو سيت ديالك، هذا هو الكونت ديالك. باغ لا سويت كتمشي لهنايا بحال هنا انا مسميه مينا تاع اس اي 2. دونك نتوما كتسميو اللي بغيتو. انا هذا غير اكزامبل موريه لكم، مي لو كونت ديالي بيان سور ما مسميه حاجه اخرى. دونك انت كتسمي كتاخذ شي نيك نيم اللي ما كاينش. باغ لا سويت كدير هنا المكاسب، يعني لو غان، يعني اللي باغي تخدم. اللي كتبرك على هذه بيان سور اول حاجه خاص يكون عندك واحد جيميل اللي انت حل به واحد تويتر وحل به واحد الانستغرام غير لهاد الخدمه، هاد لي جون ديال الخدمه. كاين بزاف ديال لي سيت كوم سا. دونك انت كيكون عندك شي جيميل كتحل به هاد تويتر وهاد الانستغرام. دونك حلهم. دونك نمشيو حنا باغ اكزومبل هنا كاين عندك كل المهام. واش بغيتي كاع المهام يطلعوا لك، كيكون بلوس لانفيني ديال لي طاش افير. كاين عندك هنا لي زابونمون، هنا الاعجابات، هنا تويتر. نمشيو باغ اكزومبل تويتر. فريمون خاصك تكون سريع. علاش انا مصغره هاد لاباج؟ انا غادي نشرح لكم علاش. حيت خاصني في نفس الوقت اللي نكون اللي نحل تويتر دغيا خاصك دير واحد لوبيراسيون، باسكو هاد لي سيت بحال هكا خدامين فيهم بزاف الناس كيتسابقوا على هاد لي طاش. مثلا هاد لاطاش هي 0.24 روبل. روبل هي بيان سور العمله ديال روسيا. دونك تقدر تخدم مثلا تخدم في لا جورني غادي تربح فاسيلمون 100 روبل فاسيلمون دغيا. هاد لي طاش ها هي 100 روبل. 100 روبل هي 1.5 دولار بحال هكاك. 1.5 دولار يعني 15 درهم بحال هكا. يعني الا كنتي كتخدم ساعه وكتربح 15 درهم راه سي با ايفيدون. كتجيني انايا اوطون كو ديبيوتون ما عارف والو، مازال ما كدير لا ديزاين لا بروغراماسيون لا ريان دو ريان، كتجيني شي حاجه مزيانه نيكل. دونك نوريكم لاسيوس بوغ باش يتقبلوا لكم كاع لي طاش دغيا. دونك كتحلها دغيا، نخليها هكا. وهو دائما كيبقى يفيريفي كو فو نيت با ان روبوت، وهذه كتعطل لاطاش خصها دغيا تحل دغيا دار. هذا راه تعطل بزاف. تعطلات لاطاش بزاف. ملي كتعطل لاطاش بزاف دونك كتمشي كياخدها واحد اخر. دونك ملي كتعطل لاطاش
كيقول لك انتهى. دونك هاد لا تاش ني با. الوغ لاستيوس سي كوا؟ نفس الوقت اللي كديروا لابونمون في تويتر ها هي وديت كدير الفيريفيكاسيون، ما خصكش تعطل. نمشيو لان نوتر اكزامبل. فوالا هادو تعطلنا فيهم. دونك هذا باغ اكزامبل ها هي دغيا دغيا دغيا. الوغ لاستيوس كيما قلت لكم، الوغ لاستيوس سي انه كتحل هاد لاباج اون فوا كدير هادي سويفر ولا ابوني ولا فولو ولا على حساب ولا متابعه ولا جو سابا على حساب لا لونغ اللي مخدمين بها. في نفس الوقت اون فوا ديرها كتمشي دير هادي ديال الفيريفيكاسيون. يعني ها هي ملي كتعطي لك بالاخضر وديت، يعني ها هي ديجا تزادني لاطاش ديالها، يعني هي 0.24 تزادت ولات عندي 4.88 روبل. دونك غنمشيو نكملوا هاد لي طاش كاملين نفس لا ميثود. نفس هاد القضيه اللي درت في تويتر غادي نديرها في كاينين اللي كيلوحوا دي بوست ديالهم وكيبغيو دي جيم. دونك غتمشي دير لهم كاملين ديكور فوالا صافي، كل واحد له بري ديالو. دونك انا مشيت لتويتر دغيا باش نعطيكم اكزامبل، باغ لا سويت غنوريكم في الانستغرام وفي لي زوتر اوسي.
الوغ كاينين بزاف ديال لي طاش كيما قلت لكم. هنا كاين تويتر، كاين هنا لي لايك في الانستغرام. هنا كتدخلوا لهنايا كتلقى اون فوتو، ولكن خاصك تكون سريع دغيا تحلها في اون اوتر باج ايسي. نفس الوقت اللي دير داك لو كور هنايا بوغ لي لايك ولا ابوني بوغ الانستغرام ولا تويتر، خاصك نفس الوقت دير فيريفيكاسيون دغيا. اون فوا دير لا تاش فيريفيها سور لو شون باش ما ياخداش واحد اخر. وكاينين هنا بوغ الانستغرام كاين بلوس لانفيني، فريمون بلوس لانفيني، بزاف لي طاش كل وحده ولو بري ديالها. 0.18 0.3 روبل. هذا يعني انا غير هاد شويه اللي شرحت لكم فيه كيفاش كيخدم في هاد لو كونط اللي انا حليت جديد عاد دابا باش نشرح لكم. 6.12 روبل. الوغ هما خاصك تخدم اون سيمين. الا مشينا بالبرانسيپ ديال 100 روبل للنهار، يعني غادي توصل لا فان ديال لا سيمين تكون جمعتي واحد 700 روبل. وهو ديك الساعه بالنسبه للفلوس ديال كيفاش كتصيفطهم. شوفوا هذه طلباتي فوالا هنايا. الوغ هو هذا، شوفوا لي بارامتر. الوغ فوالا هذا هو. الوغ فوالا هادو هو لو سيت. سي فاسيل ان الواحد يدير منه 100 روب في 1 اور، سي تري فاسيل. دونك بريف كتكريي جوج ديال لي كونط، واحد انستغرام واحد تويتر، و داك الجيميل تكون او ميم داك الجيميل تكون ما كتخدمش بيديرو غير بحال هاد لو جون دو طرافاي وصافي. دونك هاد شويه اللي شرحت لكم ديجا 6.12 روبل. دونك عندي لو شوا، يا اما انني هادو انا
ندير بهم دي كوموند faire une commande الا بغيت نكبر لا باج انستغرام ولا اليوتيوب نجيب لي فيوز ولا ندير يعني نستثمر فيه او بيان او بيان انا الا بغيت نخرجهم الكونت ديالي الا بغيت نخرجهم كتمشي لهادي برودكسيون الوغ ملي كتمشي للبرودكسيون ملي كتخرجهم داك الساعه كتختار نتا اشنو دير بور موا بيان سور كنمشي نختار باير وباير كيقول لك هنايا كتدخل الكود ديال الباير دونك ديالك كتحط النيميرو ديال الكونت باير راني كنت شرحت لكم فيديو كيفاش كيدار الكونت باير دونك لو مينيموم اللي خاصك تجمع هو 500 روبل يعني دير ان سيمين هكا ودير فيرمون مره واحده في كل سيمانه دونك 500 روبل الا قلنا الا مشينا بالبرانسيب ديال 100 روبل للنهار ça veut dire 7 jours تتولي 700 700 روبل كيدي 700 روبل دي كل 75 روبل كيساوي 1 اورو دونك تقريبا 10 ديال لي روبل هكا دونك عندك 10 ديال لي رو 10 اورو يعني 100 درهم في لا سيمين دونك 1 heure de travail فيها 100 درهم pour la semaine voire 400 دونك الا زدتي سوايع بلس غادي تزيد بيان سور تقدر توصلها ل 1000 في ان سيت واحد اللي كتخدم فيه ساعات ساعتين في النهار sachant que كاين بزاف ديال لي سيت يعني الا خدمتي فيهم en parallèle tu vas augmenter bien sûr tu vas augmenter bien sûr le gain ديالك alors c'est tout pour هاد le site la prochaine fois نوريكم d'autres sites bien sûr اللي غادي تخدموا فيهم en parallèle même principe même chose donc يعني كتستغل هذاك الكونت ديال انستغرام وتويتر اللي كرييتي في بزاف ديال لي سيت كوم سا كتدخل بزاف مثلا ديك 100 روبل دخلها في هذا لو سيت وفي هذا لو سيت وفي هذا لو سيت وفي هذا لو سيت دونك 10 ديال لي سيت راه سي با ايفيدون alors merci de votre attention à la prochaine inchallah